سلام، مرحبا بكم في كوزينة ام لالا. اليوم جبت لكم une recette اختراع من كوزينة ام لالا. شوفوا هاد الكغاتان شحال شباب وبالخف يوجد لكم واحد البنه. انا هنا ما صبرتش même pas باش تكمل la vidéo. C'était bon, très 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 bon. ارواحوا معايا نبداو في الطريقه. هنايا درت une quantité تاع البطاطا، سلقتها في الماء والملح و je l'ai écrasée بهاد l'écrase-pommes de terre. Après هنا نسحق زوج مغارف تاع كمون، زوج مغارف تاع كركم. هنا تقدروا تنقصوا الكركم. هنا عندي مغرفه صغيرة من الفلفل الكحل وفلفل احمر، كمية مليحة تاع معدنوس. هنا هاد الدجاج كان باقي لي، donc شدرت له؟ Je l'ai émietté كيما هكا وقليتها بالبصله، بصح ما زدتش معها الملح. هنايا درت 4 سنينات تاع توم، وهنايا البيض، وهنايا عندي pâté تاع dinde fumée، ما غاديش نستعمله هو والدجاج دروك. Donc نبدا directement في الطريقه. ندير الكمون، فلفل كحل والفلفل الاحمر، نزيد معاهم الكركم ونزيد دوك سنينات تاع الثوم. Donc هاد الكمية تخرج لك deux plats تاع غراتا ملاح. ونزيد هنايا المعدنوس ونزيد لهم هذيك الحبة تاع البيض ونخلط الخليط تاعي. انا نخلطه مليح مليح. بالك vous avez deviné, c'est نفس الخليط تاع المعقوده، c'est pour ça يجيني بنين، يجي منكه. هنا شدرت؟ دهنت le plat تاعي à four، حطيت هذاك الخليط تاعي، je l'ai disposé، درت فوقه هذاك ال poulet اللي طيبته مع الحبة بصله بصح بلا ملح، وزدت فوقها dinde fumée. Dinde fumée هنا شريت غير 10 mille. جبت la crème fraîche وحبه بيض، ضربتهم مليح مليح وزدتهم على الوجه تاع le gratin تاعي هكا. Donc غادي نسيي ندير نفس الكمية تاع le gratin، ندخلها يتغراتينا 20 دقيقه. هنايا راني خرجته من le four après 20 minutes، زدت عليه le fromage râpé في الوجه، دخل عاود تغراتينا في le four، ودروك راه وجد لي mon gratin. Voilà، شوفوا شحال يجي شباب، واحد الريحة تاع التوابل راها هايل. هنايا je vais découper un petit morceau هنا parce que راه حامي بزاف بزاف، نخلوه شوية يبرد كاع هكا وراه شد روحه. Regardez، شوفوا شحال يجي شباب. Regardez، الوصفة تاع اليوم راهي وجدت. انا je l'ai servi avec un velouté تاع السلق. Donc prochainement ان شاء الله ندير لكم la recette. صدقوني غير جربوها جربوها، ما غاديش تندموا. انا ما دخلتش la cuisine بكري، j'étais en retard، وكي جات في خاطري المعقوده، بصح ما كاش عندي الوقت باش ندير les étapes تاع المعقوده. Donc j'ai profité من le goût تاع المعقوده et c'était plus vite. كملنا la recette تاع اليوم. N'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. Et à la prochaine.